عليك يا عم الحاج محمود. نعم يا مولانا نعم. عليك. ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك. ما شاء الله، الله يرضى عليك برضاه. الله يخليك. نعم. إن أتبع إلا ما يوحى إلي. اللهم صل على حضرة النبي. يا حضرة النبي اذكر الله. قل هل يستوي الأعمى والبصير. نعم. الله. يا عم الحاج الله. نعم. قل هل يستوي الأعمى والبصير. الله يرضى عليك. أفلا تتفكرون. الله. صلوا على سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام. وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم. لا إله إلا الله. نعم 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 يا مولانا محمود. عليك. ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون. عليك. نعم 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 نعم. وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم. لا إله إلا الله. عليك. نعم يا سيدي. عليك يا عم الحاج. ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون. الله. عليك. ولا الله يفتح عليك. ما عليك من حسابهم من شيء. نعم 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 حبيبي مش نعم نعم. الله يبارك لك يا ولد. الله يبارك. عليك يا عبد الشيخ محمود. ولا تكون الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي
صل على حضرة النبي. نعم يا سيدنا. نعم. صلوا على الحبيب. نعم. ما عليك من حسابهم تعليق ما شاء الله. ما عليك من حبيبي عم الحاج سامع مع بعض منور الدنيا. هنشوفك النهارده في سلقه. لا اله الا الله. وما لا اله الا الله. ايوه يا عم. عليك يا مولانا من يعز. طبعا سلاسل ذهب. تعليق يا عم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا الله. ايوه. عليك. نعم. السلام على البيت بتاعك يا عم شيخ. وكذلك فتنا بعضهم ببعض عليك. الله يفتح عليك. عليك. جميل جميل. أليس الله بأعلم عليك يا عم الحاج. ما شاء الله. أليس الله بأعلم وإذا يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم. الله. الله يفتح عليك. اشكر الله. لا اله الا الله. الله جميل يا عم شيخ محمود. ربنا يفتح عليك يا عم. فقل سلام عليكم. حبيبي عم الشيخ هاني كل سنه وانت بخير. فقل سلام عليكم كتب ربكم على الله يقر الاولياء. نعم نعم. كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم
عليك أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب الله عليك. يا سيدنا النبي صلوا عليه عليه الصلاة والسلام. نعم يا عم الحاج ثم تاب من بعده وأصلح الله وحدوه. عليك يا عم الحاج هذه الحتة دي ده. نعم نفس الاسلوب كده مش موجود الان. أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب عليك ثم تاب من بعده وأصلح الله وحدوه. كان يحسن من ما شاء الله يا عم الحاج محمود. الحاج محمود سيد ابو حلمي منور. جميل ان شاء الله. عم عمر عادل حبيبي منور. وكذلك نفصل الآيات نعم حبيبي يا استاذ سيد ابو حلمي، كل سنه وانت طيب. ابو محسن منور الدنيا. ابو محسن وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين حبيبي ابو شعبان منور الدنيا. ابو شعبان نعم قل إني نريد أن أعبد الذين تدعون من دون الله. اذكر الله. الله يا عم الحاج محمود. عليك يا عم الحاج منور محمود يا مش الاسلام. منور الدنيا يا غالي. صوم طيب يا غالي. الله يبارك. قل إني نريد أن أعبد الذين تدعون من دون الله عليك. عليك يا عم الحاج محمود ده روحانيات الفجر كده صلى على الحبيب النبي نعم قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين منور عم محمد يا كويلي. كل سنه وانت طيب. نعم يا مولانا. تعاليك ربنا يا رب. حبيب ابو محسن كل اخواني. عم قل سلام إني نور عم على سلام. بينة من
ربي وكذبتم به تعليق عليك. ما شاء الله. ما عندي ما تستعجلون به يا سلام يا سيدنا. ما ما شاء الله. عم الحاج محمود. نعم يا مولانا. حبيب ابو وهب. ما عندي ما تستعجلون تعليق. إن الحكم إلا عشان خاطر المشيرة الرئيس الكريمة العظيمة ستنا السيدة نفيسة. عليه. القفله الثانيه بقى. نعم. ما عندي ما تستعجلون الله. مش هراوغ بعدين طبعا تكلمني اللي يجي يكون موجود الحمد لله بس انا مش هراوغ بعدين ماشي. إن الحكم إلا الله. اذكر الله. الله يا عم الحاج محمود. هي دي. نعم. وقفت عبد. عليك يا رب. إن الحكم إلا لله سبحانه. نعم نعم. إن الحكم الله يفتح عليك يا عم الحاج محمود. يا جمل صلى على النبي عليه الصلاة والسلام. ما شاء الله حبيبي. عليه الصلاة والسلام. قل إني على بينة من ربي ما عندي ما تستعجلون عم سلموا يا بسلم بسلم عليك حبايبك. الله يا عم الحاج محمود. نعم. نعم. إن الحكم إلا لا إله إلا الله. ايه
حلوة خالص الحاج والله، نعم. حلوة خالص. ما شاء الله. ليك يا عم الحاج محمود. إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين. الله يجزاها وعد. نعم. يقص الحق سبحان. قل الله أكبر. الله يرضى عليك. حبيبي عم مصطفى أبو شعبان، كل سنة وأنت طيب. والله أعلم بالظالمين. سبحانك يا الله. قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم. الله أكبر. والله عليك يا عم الحاج. الله. الله يرضى عليك. الله يا مولانا. الله يفتح عليك. الساعة واعية. نعم. نعم. ثاني يا بركة. الله. الله يفتح عليك. ويعلم ما في البر والبحر. الله يفتح عليك. ويعلم ما في البر والبحر. عليك. عليك.
سيدي. عليك يا عم الحاج محمود. الله يخش. الله يا كروان صلاة الفجر. وما تسقط من ورقة إلا يعلمها. الله يفتح عليك. عليك. وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض. هو يا ابو عزيز اقفل الشباك ده بسرعه. ولا حبة في ظلمات الأرض ولا ولا إثم إلا في كتاب مبين. الله عليك. عليك يا عم الحاج محمود. صلى على رسول الله. ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب حبيب احمد نور يا وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار. عليك. عليك. وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ويعلم ما جرحتم الله يرضى عليك. عليك يا عم الحاج. حبيبي عم محمود ابو عتل منور. عم سيف حسني منور. ثم إليه مرجعكم ثم إليه مرجعكم ثم ننبئكم بما كنتم تعملون. الله. وهو الله يفتح عليك. عليك.
الله أكبر. عليك. وهو وهو عليك. عليك. حتى إذا توفتهم رسلنا الله. اسمع وبالصلاة على النبي. نعم. ثم ردوا إلى الله وحدوه. عليك يا عم الحاج. ما شاء الله. قول الأولياء. ثم ردوا إلى وحدوه. الله يا عم الحاج. عليك يا عم الحاج. ثم ردوا إلى نعم نعم نعم. ثم عم أنس. فلا ألا